وجع فراق الاب ما يحس بيه بس ليروح منه ابوه. بالله الكريم لو شما طال الزمن شما ما تقدر تنساه. استغفر الله. خصوصا من يكون ابوك رفيقك شلون نقول شلون صديق نفس الوقت، هو ابو هو الصديق يعني. واذا ضاق صدرك من بعد ما تشكر رب العالمين واهل البيت تروح تشكيله وتفرغ وهو قاعد بس يسمع لك يعني، والاخير يهون عليك وتشوف من كلش صعب هيك تفقد. والله بصراحة هيك تفقد هيك ابو كلش صعب يعني. شوف مني يروح انت فاقد جزء كبير من حياتك، بس نقول انا لله وانا اليه راجعون. هي هاي الحياة، وفوق هذا التعب شوف الزمن قسى وياك بنفس الوقت، وبممات لا قدرت تتقرب ليه، لا تفلتي. وكل هذا انت سنتين بسبب ظروف صعبة وقاسية ما تقدر تروح القبر. شو يصير بحالك؟ الناس تشوفك تضحك وتمشي بس ما يدرون معاناة الجاي تعانيها انت شنو. الدنيا خنقة تصير مني روح ابوك، وهذا الفراق الفلا تتحمله. لو تشيب هم تحس روحك يتيم، ما ركض بيك العمر تحتاج له. الابو ما يتعوض بمال وحلال، والله الابو ما يتعوض بمال وحلال. النفس مني يروح بيش تبدله، كل شي يمسخ لمن يدفنون ابوك وتلقى عتبة بابكم متبهدله. الابو ما يكسر ظهر، يكسر مضيف. والله الابو ما يكسر ظهر، يكسر مضيف. سقف ويطيح على راس العائلة، سقف ويطيح على راس العائلة. امر لله كل شي غفلة، دنيا ما خلت عزيز ولا محنة، غمضوا فتش تفارقنا من هنا، كلش غربة يبقيت صعبة، يوقف قلبه يوقف قلبه.